مرحبا متابعينا الاعزاء. طبعا وصل الطباخ الايطالي الايشي في السطح زجاج، النظام نوزن، نظام ايطالي، نظام حمايه. طبعا سمك الزجاج 8 ملم، يتكون من جداحه وشوايه وقلوب ومروحه داخليه. طبعا هذا الطباخ 60 بستين يجي دبل فرن. دبل فرن. الفرن مالته يشتغل فوق وجوا بآن واحد، يعني سوى يشتغل. ضمانه 5 سنوات، صيانه موقعيه. كل قبضه بيها جداحه. نظام ايطالي. طبعا هذا الحجم 60 بستين، وعندي الحجم 60 بتسعين اللي هو نفس المواصفات، ولكن يجي فرن واحد. حجم الفرن يكون 90، 60 في 90. كل قبضة بها جداحة. الفرن مالته يشتغل مزدوج بجداحة وشواية قلوب ومروحة داخلية. هذا الطباخ 60 في 90، ضمانه 5 سنوات، صيانة موقعية، نفس المواصفات، السيبايات صب، النظام حماية، وعندنا توصيل داخل بغداد.